عليكم الاحباء ديالي، عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد. انا اليوم في مدينة قصر الكبير، جيت باش غنعيد مع العائله. انا نديكم معايا السوق ديالهم، ديال سوق قصر الكبير، تشوفوا معايا الحواله انتم. شحال اخويا هذا؟ شحال؟ الله ماشي للبيع. لا زعما الله. شحال؟ باقي عاد. الله عاد 50000 ريال. 50000 ريال، هذا نزيدها 50000 ريال. انت شحال باغي تبيع؟ انا 650 كنت قال معاك. الله يجيب. ما كدايره بالحل اللي بخمسة. الله يرحم الوالد، الله يبارك. شحال اخويا هذا؟ 320. شحال؟ 320، 64000 ريال. راه الغلم بدات تطيح هاكا هادشي، ولكن الاخر علاش ب 50000 ريال وكبير؟ عميكة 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 عميكة. الله يبارك، راه عنده واحد. الغلم كاينه ولكن الشاري ما كاينش. الغلا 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 الغلا. بعد ما كنا في السوق ديال الحواله في سوق الحد، حنايا دابا شدينا كارو هابطين للمدينه. هانتوما البتات. شوف نمشي. بغا شي كسي وليداتو 15 درهم. هانتوما لا غلا على مسكينه، هانتوما قنيطرات من الستينات. 30 ريال قندوره، 30 ريال، 30 ريال. دي والو، هما قنيطرات 15 درهم وهما تيقولوا 30 ريال. ها الحق عندك تكالك باش تشرب شوية. 30 ريال قندوره، 30 ريال، 30 ريال. هادي 30 درهم، 30 درهم. هادي 30 درهم، 30 ريال، 30 ريال. هذا في السوق الكبير تيعجبني هو البرود، البرود واعر عندهم. عندك الرينتي والبرود احسن اكله عندي في مدينة قصر الكبير، في مدينتي المفضلة وبلادي حبيبي. الاحباء ديالي، ما بعد ما خرجنا ومشيت لبلاصه الغلام وداك الشيء، ها حنا ما هبطنا للمدينة وخدينا المشتريات. انا نوريكم، نشارك معكم المشتريات اللي خدينا للعروسه والمط العروسة. يعني هي خدات نيت باش تخبيهم لها العرس ديالها وديهم معاها، وما عجباتها شي حاجة خداتها. ونوريك واحد القنيطرات دايرين 15 درهم هنا عندهم في القصر الكبير. زعما زوينة الاجواء عندهم في مدينة القصر الكبير. والله الا اول مرة غنعيد مع العائلة، واخا انا بنت القصر الكبير يعني زايدة في تماره، وهاد العام شي ظروف عائلية اللي خلاتنيش نعيد في دارنا، وجيت وبقاو عليا اجي عيدي معنا، وجيت عيدت معاهم. انتما واخا يمكن ما احسن من دارك، ولكن الظروف لها اسباب. سمحوا لي تنشارك معكم. ها هو الصويك الصنيديله، وهذا واحد لاصونبل عجبها هي باش دي معاها من تكون غاده بحالها عند راجلها لبرا. وهاد الصنيديلات زوين حمقوني، ديري لهم 70 درهم فنين. الصويك خديناه بحال الشكل ديالي، عجبها وخداتك بحالو. شو هاد القنيطرات اللي مبغاش ياخد البنياتو صغارين دايرين 15 درهم، والله الا زوينين فنين. خدينا الزرق وهاد اللوين الخضر، شي شحال زويون تا هو، شي شحال زويون، عجبوني عندهم. انا مبغاش يشري لوليداتو. وتنتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم الصحة والسلامة. غدا نشارك معكم غدا ان شاء الله نشارك معكم نهار العيد مع العائلة اول مرة. يلا عواشركم مبروكه والله يدخلوا لكم الصحة والسلامه. سمحوا لي على هاد الفلوغات اللي تندير معكم، واخا نتوما يعني الاحباء ديالي تنبغي نشارك معكم، ماشي غنشارك معكم الفصاله، نشارك معكم دابا حتى داكشي اللي تنقضي مرة مرة في حياتي اليومية.